السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الجزء الأول من كتاب كافي المريد في بحر التجويد من رواية ورش. الدرس 11، أدنى حافة اللسان، حرف اللام. تجدون رابط تحميل الكتاب أسفل الفيديو. أن اللام تخرج من أدنى حافة اللسان، أدناها الضمير راجع لحافة اللسان، لمنتهاها الضمير أيضا راجع لحافة اللسان. ننظر إلى التعريف: حيز اللام من أدنى حافتي اللسان، وأنبه أن حافتي بتخفيف الفاء، ليست حافتي، حافتي اللسان إلى منتهى طرفه مع ما يحاذيهما من الحنك الأعلى. الصورة التي على اليمين تبين لنا كيف يكون شكل اللسان في الفم عند نطق اللام ال. والمنطقة الصفراء التي في الصورة الوسطى في اللوحة، المنطقة الصفراء في الصورة الوسطى تبين لنا مكان التصادم في حرف اللام هذه المنطقة أين تصطدم؟ تصطدم فيما نراه باللون الأصفر في اللوحة في الصورة الثالثة ضمن اللوحة، التي هي الصورة التي فيها الأسنان العليا والتي تمثل الحنك الأعلى. إذن منتهى أدنى الحافة إلى منتهاها من الطرفين يصطدم في تلك المنطقة من الحنك الأعلى نعم. انظروا إلي بارك الله فيكم. لما يقول الإنسان فإن منطقة وسط اللسان تصبح مسدودة، لأن الصوت يخرج من هنا من القصبة الهوائية من الوترين الصوتيين، فلما يتابع طريقه الصوت يعني إلى الفم يجد هذه المنطقة قد صارت مسدودة التي رأيناها في اللوحة، فبعض الصوت ينحرف يمنة وبعضه ينحرف يسرة، ثم يتابع طريقه من الطرفين هكذا إلى خارج الفم. هذا أمر يتعلق بصفات الحروف، سوف يأتي معنا بإذن الله تعالى لما نتكلم على صفات الحروف. من الله، من الله هذه مفخمة. لا والليل إذا يغشى، ولا هذه اللام الأصل فيها أنها مرققة، لكن بعض العرب كانت تفخمها. متى تفخمها سيأتي معنا هذا إن شاء الله في الأبيات، ولكن من الآن نقول أن العرب تفخم اللام في لفظ الجلالة، كلمة الله. كل القبائل العربية بإجماع تفخم اللام من لفظ الجلالة، يعني ما في قبيلة بتقول والله، تقول والله، أو تقول الله الذي، ما أحد يفعل هذا، كلهم يقولون الله الذي. هذا إجماع من العرب في زمن النبوة، ونقل القرآن إلينا هكذا. إذا كان لفظ الجلالة مسبوقا بفتحة أو بضمة، الله أو من الله أو يقول الله، كل هذه الأمثلة وما شابهها اللام فيها مفخمة. هل شكل اللسان واحد عندما ننطق اللام المرققة واللام المفخمة؟ لا، هناك فرق في كيفية توضع اللسان، لكن المكان الذي تقرعه اللام واحد. إذن نفرق في اللام المرققة والمفخمة بين أمرين: مكان قرع طرف اللسان لغار الحنك واحد، الله، والليل المكان نفسه، لكن شكل اللسان مختلف. لعل اللوحة التالية التي نراها، يا ريت نشوف اللوحة، تبين لنا شكل اللسان في اللام المفخمة وهي الصورة التي في اليمين، وشكل اللسان في اللام المرققة وهي الصورة التي في اليسار. إذا نرى على اللوحة شكل اللسان عند نطق اللام المفخمة والمرققة. يصاحب اللام المفخمة تقعر لوسط اللسان وتضيق في الحلق بخلاف المرققة. انظروا بارك الله فيكم إلى الصورة التي في اليمين، تجدون عندما يقول الإنسان من الله، من الله، تجدون بأن اللسان قد تقعر في وسطه وارتفع آخره قليلا، وأن لسان المزمار رجع إلى الوراء قليلا. من الله، بخلاف لما نقول مثلا والليل إذا يغشى
فلا نجد اللسان قد تقعر ذلك التقعر الذي نراه في الصورة اليمنى. انظروا الآن إلى الصورة اليسرى، تجدون بأن اللسان في اللام المرققة لا يتقعر كما في اليمين، وأن لسان المزمار لا يرجع إلى الوراء كما رجع في اللام المفخمة. إذن منطقة قرع اللام، لاحظوا بأن المنطقة التي يقرع اللسان فيها الحنك واحدة في اللام المرققة واللام المفخمة، لكن الاختلاف في توضع اللسان وفي رجوع لسان المزمار إلى الخلف كما أشرت.